السلام عليكم. جاءنا اليوم دوج دورانجو موديل 2013. بعد تخريج السيارة من التلميع وجد أن السيارة لا تعمل كما تلاحظون. لا تعمل السيارة، مما اضطر صاحبها أن يشغلها من خلال المفتاح مباشرة. ولد فحص السيارة بجهاز كمبيوتر. دخول على باسف انتري موديول. نلاحظ كما تشاهدون عطل في الأنتينا رقم 4 مسؤولة عن الدخول إلى السيارة وتشغيلها. الحين نشاهد مكان هذه الأنتينا، طبعا بالرجوع إلى مخططات الأول داتا لمعرفة موقعها. كما تشاهدون هذه الفيشة. كما تلاحظون تم وصل الأنتينا، وبالعودة إلى السيارة تركيب البصمة. كما تلاحظون عملت السيارة بشكل جيد وبمسح العطل كما تشاهدون. No code. تم عمل السيارة والله الحمد.